رجل مو رجل. انا ريقل خويا. رجل خويا رجل. ربي تاع محمد ايوا خلي الحية. خاص فيها يلا خليتها الجمعية كامل، الله يبارك في الشون، هذا في الشون. بالملح. اسمع، تولي دير لا. عندك سوق، انا عطاني يقول لك يبرك لك بالركابي ربي لو كلكم كاع البغرير اليوم. قال لي خرج فيك الملح. اسمع. كاع البغرير. تولي تغني بلا sortie طير بيها. قال لي خرج فيك الملح محمد. لا لا لا. هاو مليح. مليحة. هاو ما شاء الله. مليحة. كيسان ما قدوش القهوة، راني جبت les gobelets يا ربي. بارك الله فيك. جزاك الخير. والله الحمد لله، والله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. لا بلاش ميلاد. وان شاء الله مرحبا بكم، مرحبا بكم، اسمع. على بالك سما احنا كنا indécis بين الجمعة والسبت، سبت جمعه سبت جمعه. على بالي، على بالي. التالية البارح. الحمد لله، الحمد لله. هذه والله غير شوف كي نتلاقاو هكا ça fait plaisir. نقعد محمد. خويا الله ما يسهل. تخرجنيش. انا عارف. انا ما تخرجنيش السبت، السبت ما تخرجنيش. انا والله انا كنت خدام permanence وحبت ربي نخدم في بلاصتي. جيت اليوم. ما عليك والو. عيط لي شيف قال لي لا صاي الجمعة. قلت له هضر بالنهار تاع غدوه كمل. مليح. شي غازدين، شي غازدين، سقسيك les secteurs اللي كسبتهم هنا في مستغانم، عشعشه. شنانه شنانه. شنانة. بلاصة يقولوا لها تاع شنانه اللي بسني جويع سيرات واه ماسكه وتزيد سيرات. كاين سمار سيدي سعادة. هذوما الشابين تاع مستغانم. لا كاينين. بكري كان كاين تاع باسكوال هنا، باسكوال كاين واحد اسمه لا كان باسكوال يغني هذا. الله يبارك. وكاين المعروفين في مصر، المعروفة بزاف هي تاع لانكري. تاع لانكري. تاع لانكري، تاع لانكري style تاع كل هذا خويا كاع تاع لانكري، بصح تاع باسكوال هذا. هما ما شاء الله. بزاف على التونسية. اسمع قول لي غير الثقافة تاعكم، الله يبارك، كي نسمع كلمة التمسيه نعرف بلي مع ناس مستغانم. حاجة spéciale. بارك الله، حاجة spéciale تاع مستغانم، الثقافة تاعهم الله يبارك، ça fait plaisir، tout ça fait plaisir نسمعوا ثقافة تاع مستغانم. كي انا نسمع تمسيه نعرف بلي في مستغانم ندور. سمعت عشعاشه، الله يبارك، سبت منهم اباك. شوف انا صيد في bon صيد في القلته. عشعشه لا لا اللي كانت راسها شابه شابه، كان عندهم كان راح يطلع ولاد بوغانم. بارك الله فيك. هاو شو كنت نقول لشريف، انا كسبت منهم وصيت منهم. نطلعوا الواد تاع كاليبوس، هذوك هما صح les noyaux اللي كانوا شابين. كان فيهم يطلبوا ديك تاع القمري. القرت، بارك الله فيك. اي parler بيها، قول لي. إيه. كانوا فيها الصبار ثاني. parce que غير قريبه علينا تسمى presque ثقافة إيه. وحده مع غير. شغل انا كانوا صوالح في مصالح هما تاع كانوا تاع باسكوال، عند باسكوال. باسكوان. باسكوال. ايه اسبانيولي، لا اسبانيولي. يا عمي محمد. هذا تاع كان يباسي على التونسية كيما هكا وشوف سيارة تونسية. سبحان الله، سما كانوا يعرفوا الشون من بكري. بصح انا قري لا لان قري style اللي راكم انتم. الفصادات. على الداخل بلجيو، les terminaisons بلجيو، تاع باسكال. العطار كان فيها وفيها، ماشي كاع. فيها وفيها بالعطار. العطار قاعد فيها بزاف. وكاين ال secteur اللي على 11 ريف، ال secteur اللي 11 ريف كان من اقوى les secteurs هنا في مستغانم. كنا تاع ولاد حمو. تحسمش مع خوتك. الله يبارك. عندهم معروفين معروفين، يقولوا باسكوال وتاع الانجلي. معليش. الناس تاع الخمسينات. واه الكبار. التوثيق تاعهم ما كاش، التسجيلات تاعهم ما كاش. وكاينه بصح قليله شفناها غير. بالكاسات ولا ما يطوق قديم. كيما شفت تاع سمعت تاع كريستينا بيبي كيما كان تاع باسكوال. مسرقين صافي. اسمع من السرقين تاعكم تابع عليكم انت، الله يبارك. مسرقين découvert في مستغانم. تاع وهران. واش وهران découvert ونوطا في مستغانم، نوطا في مستغانم. صح، اللي نوطاوا espagnol ولا تاعنا؟ كانوا عندنا مستغانميه هما اللي نوطاو، اسبانيول لا والو، باش دوكا راه بالشهادة تاع كبار. انسان كبير كان اسمه حماني، الله يرحمه. الله يرحمه، هذا مستغانمي. هذا كان شيخ تاع الخيم، بزاف تاع الانجلي. هو اللي اكتشف. قايم صافي ديال المخني العرب. هذه واش من عام خويا عز الدين؟ واش من عام؟ واش من العام؟ 85 86. سماك شغل ما عندهاش بزاف، غير هنا ما عندهاش بزاف. les années توالا، قولي العوام توالا. الله يبارك. لا لا نسمع، انا نسمع. شوف انا قصرت مع ناس يقول لك même espagnol صح في مستغانم ووهران، يقول لك à l'époque من قبل الثورة كانوا في اسبانيا يجيبوا يتبعوا ال chant ويتبعوا كذلك الكناري، كان الكناري قليل. ايه يقول لك الكناري كانوا وهارنا يعرفوا في الكناري. كان راني تربات من هنا حنا في مصالح. تربى انا صغير، اسمح لي انا نهضر لك على روحي. انا اعوذ بالله من كلمات، انا كنت صغير حليت عيني شيباني الله يرحمه، كنا ساكنين في لاسيه، دخلت عم الصغالي كانت في لاسيه تحبس باكم عمر زواوش، نقسم لك بالله حلينا عيني كناري. les canaris والقايم. عندك الكناري. الشيباني l'époque كان يخدم في ال port، كان عنده contact مع اسبانيول، كانوا يجيبوا له les canaris de race، نقسم لك بالله ها. ايه انا دير حكاية اللي سمعتها بلي كانوا يتبعوا ال chant تاع كاين الكناري. الكناري كانوا يربوا الكناري. المقنين ما كانش يشري عندنا حنايا، كان يتصيد، شو ما تروح تصيد. مقنين. في يخرج يصيد، انا نخرج نصيد، لا نخرج نصيد partout. حتى في التسعينات باش بدا يتباع، ولا نشرو 3000 الجام 5000. انا parce que كان بزاف. صح كان مستغانم معروفة. في ال centre-ville كيما كان يقول لك لاسيه هذه في ال centre-ville كان كاين فيها الناس الكبار يقول لك كان كاين. بارك الله فيكم.